واحد السؤال، انا بغيت غير نطرح سؤال الله يرحم به الوالدين، مع هذه القضية ديال كاس العالم اقل من 17 سنه، بغيت غير نفهم مالكم الهكاويين الجزائريين مالهم ومالهم دابا. انا بغيت نفهم زعما هذوك الناس ديالهم اللي كيكونوا زربانين غير كيبدا الشوط الاول كيبقاو يعلقوا هاد التصويره. كنا 1-0 على الدقيقة 25، السيد كيقول لك قال لك راح ندو كاس العالم، ومالك اصاحبي مالك زربان 25 دقيقة وباقي الخير. السرعة تقتل، السرعة تقتل اخوتنا الهكاويين. تعلموا صاحبي، تعلموا. كنتو مثلا فاش تغلبنا ب 6-0 استهزأتوا بنا وقلتوا اضعف منتخب في كاس العالم اللي استقبل 8 ديال الاهداف في جوج مقابلات فقط، واستقنا حنا المقابلة الثانية 16-0. الصراحة يعني هذا راه واحد محفز زوين هذا، يعني غير فوق ما كتنتقدونا كنتصروا. ديك القضية ديال ما حدبنا المحاضنه وربي عاطينا. انتقدتونا في ديك 6-0 استقنا 16-0 كاع. انتقدتونا في الدقيقة 25 فاش كنا مغلوبين ب1-0 من امريكا استقنا غالبين. يعني ماشي مشكل اسيدي، انتقدوا خذوا راحتكم، ولكن السرعة تقتل. كتبقى تصدموا. قال لك راح ندو كاس العالم وما يدي. احنا غلبنا ومشات امريكا. اش بغيتو؟ مابقاش تزربوا، بقى تعلموا شوية. التريث حتى يكمل الماتش. مالكم؟